لو لم يبقى تأكيدا، لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يخرج فيه رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. طيب ليش الرسول صلى الله عليه وسلم بالذات هنا مع المهدي لما ذكر هذه اللفظة ما قال مثل الأحاديث الأخرى مثلا قال يأتي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأت ظلما وجورا؟ في أحاديث أخرى قال يحسي المال حسيا ولا يعده عدا، قال يقسم المال بين الناس بالسوية. يعني ليش ما أتى بالألفاظ في هذا الحديث كمثل الألفاظ يبشرنا بالمال مثلا، يبشرنا بالعدالة؟ لا، هنا قال يأتي رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه، تجري الملاحم على يديه. لماذا قال هذا الكلام؟ لأن المقام هنا يحتاج إلى ذلك، لأن المسلمين قد ظلموا في حقوقهم من شعوب أخرى ظلمتهم، فيحتاج هذا المقام إلى رجل يعيد لهم عزتهم وكرامتهم يقاتل عنهم. تجري الملاحم على يديه، ولهذا لما يخرج المهدي عليه السلام ذكر في الأحاديث أنه تجري على يديه الملحمة العظمى وملاحم الدجال وينزل عيسى عليه السلام عليه، ولهذا يغلب الأمم كلها. فقال تجري الملاحم على يديه لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. لأن الذي فرض علينا الحكم الجبري في الأصل مش هم أهل الإسلام، في الحقيقة ليسوا هم أهل الإسلام، وإنما القوى الخارجية التي أتت من الخارج، الاستعمار وغيره الذي دخل علينا، ثم بعد ذلك استعمر فترة وبعدين خلف أيضا أذنابه وخرج ليحكمنا من خارج بلادي ويحكم في داخل شعوبنا. فنحتاج إلى قوة لدفع هذا الصائل علينا، هذا العدو الذي أتى نحتاج إلى. فلهذا الله عز وجل يأتي بهذا الرجل قال تجري الملاحم على يديه لا يخلف الله وعده وهو سريع الحساب. طيب اليوم ما تعيشه الأمة يعني من عام 2011 إلى اليوم هي مرحلة تقريبا مرحلة قسم الجباري. إرادة الله عز وجل أراد أنه يعني يقلب الأمور رأسا على عقب، وتضطرب الشعوب ويضطرب الحكام ويتساقطون، وتبدأ الشعوب يدخلون في فوضى، وكل واحد منهم يظن على أن المخرج من هذا الباب. والله عز وجل له مخرج ليس لأحد يدوم فيه، وهي الإرادة الإلهية التي توجههم في آخر المضمار كلهم إلى مرحلة واحدة، ما لكم غير هذا الباب. يقول في كتاب الفتن لنعمان بن حماد اجتماع الناس، يعني متى يبدأ الناس يتجهون إلى مرحلة الاجتماع على المهدي؟ خلاص تبدأ القضية عندهم كلهم يجمعون أنه لا مخرج معنا إلا عن طريق هذا الباب. قال من متى؟ قال اجتماع الناس على المهدي سنة 400 بحساب العجم لا بحساب العرب. العجم تحسب بالتاريخ الشمسي الميلادي، والعرب تحسب بالتاريخ القمري الذي هو الهجري اليوم. فهو يقول لك احسبها بالتاريخ الميلادي. سنة 400 تبدأ الأحداث. 400 لها قراءتين، ركزوا هنا شوية. 400 لها قراءتين، إما أن تضع رقم الأربعة وتضع الصفر وتضع 2 فتصبح 204 على قراءتنا اليوم، تمام؟ والقراءة الثانية 400 تضع 4 وتضع بعدها صفرين تحط 2، 200 تكتب 2 فتصبح 2004. أما القراءة الأولى فهي قراءة غير مقصودة، المقصود الثانية اللي هي 2004. لماذا القراءة الأولى غير مقصودة؟ لأن القراءة الأولى تعتبر قبل عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول مولود في سنة 570 571، فمش معقول على أن الكلام يكون أن المهدي قبل عهد الرسول، ويتكلم عن عهد قادم مش عن عهد سابق. فإذا القراءة الأولى غير مقصودة، لكن القراءة الثانية 400 بمعنى 2004 هي المقصودة. طيب التاريخ الميلادي ينقسم إلى نوعين، هو كان نوع واحد لكن قبل 500 سنة خرج في الكنيسة الكاثوليكية بابا من بابواتهم قام بتعديل التاريخ الميلادي وقدمه 7 سنوات، قدمه 7 سنوات. فعمم هذه الدراسة في جميع الكنائس، فتعممت هذه الدراسة وعدلوا إلا الأرثوذكس وهي الكنيسة الحبشية.
والقبطية المصرية. هذه رفضت أن تعدل وقالوا هذا التاريخ مقدس عندنا ومستحيل أن نغير التاريخ ونستمر على ما نحن عليه. فتاريخهم اليوم متأخر عن التاريخ الموجود بين أيدينا 7 سنوات. فإذا أردنا أن نحسب على التاريخ الأول الذي كان محسوب قبل 500 سنة، مش على التاريخ هذا الذي هو بين أيدينا. يعني تطرح 7 سنوات لابد من التاريخ. 2011 اطرح منها 7 سنوات. لا إذا هي 2004 اطرح منها ولا؟ لا، هو في عام 2011 قامت الأحداث. اطرح منها 7 سنوات عشان نخرج على التاريخ الرسمي. 2004 بالتاريخ الحبشي بنخرج عليها على عام 2004. سنخرج على نفس الأثر، أن تلك الأحداث كأن الأثر يقول لنا أن تلك الأحداث التي حصلت هي عبارة عن قسمة الجبارين من أجل أن الناس يتجهون ويجتمعون على المهدي وتقوم الخلافة الإسلامية ويصلح الله الأمة بعد فسادها. هذا مختصر عن هذا. الأحداث الزمانية مهمة للأمة حتى نعرف أين نحن موقعنا من الأحداث. أفضل تجلس على عينيك الأفضل. لا أفضل علشان النظر نلتفت إليك. لا مش عشان. لا خلاص صلي. أنا على أساس إنك لا تكون يعني تتعب وكذا. على أساس لا تتعب وكذا. طيب، فالمقصود من وراء هذا الأحداث التاريخية الزمانية نحن نحتاج إليها حتى نحدد موقعنا في خارطة الأمة. إلى أين وصلنا؟